قصة ذكرها والدي رحمه الله تعالى. قل رجل من الصالحين هاجر إلى قرية من القرى أو مدينة من المدن لا أذكر، وأصبح يخشى مسجدا قريبا من المنزل الذي كان هو فيه. تعرف من خلال تردده على ذلك المسجد على إمام المسجد. نعم، صار في معرفة بين إمام المسجد وبينه. جلس إليه مرة الإمام وسأله عن حاله وعن موطنه الأصلي وما إلى ذلك، وسأله عن مصدر رزقه. قال له يعني إنه مصدر رزقك منين؟ قال له والله الله عم يدبر، الله عم يدبر. سكت. نعم. بعد أيام أيضا حصل لقاء بينه وبين هذا الإمام في جلسة، في لقاء، في دعوة، لا أدري. نعم. عاد الإمام يسأله ويستوضحه. نعم، من أين يأتيك رزقك وكيف تعيش؟ عاد فقال له كما قال في المرة الأولى: الله سبحانه وتعالى لا ينساني. مرة ثالثة كذلك حصل لقاء، وجلس الإمام إلى هذا الإنسان الصالح، رجع يقول له: ما قلت لي بقى يعني كيف حياتك ورزقك؟ قال له: والله في واحد متكفل لي إنه كل شهر يعطيني 4 ليرات ذهب. يعني قال لي: هلا اطمئنيت يعني. قال له: شوف يا شيخي، أنا بدي أقضي كل الصلوات اللي صليتها وراك. كنت عم أقول لك إنه الله عم يدبرني والله ما بينساني، ما صدقت، ما اكتفيت. لما قلت لك زيد من الناس، فلان من الناس متكفل إنه كل شهر يبعث لي 4 ليرات ذهب، اطمئنيت. إذا أنت لا تؤمن بالله، أنت تؤمن بما بالناس. أنت لا تعلم أن الله هو المتكفل لعباده. نعم. فابتغوا عند الله الرزق، هكذا يقول الله سبحانه وتعالى: ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. لم تأخذك ثانية ولا حمية